اليوم فوق الباص قررت اركب واني براكب سرني ترحيبه. قال انت دارس؟ قلت نجم الكوكب. صاحب سفير الشعر؟ قلت الشيبة. بين اربطه في كل ساعة واسحب. قال اتركه او خف من تعذيبه. قلت الاسد لو بايسيب الارنب لا يمكن اني بتركه واسيبه. ضحك وقال لي والله اني معجب باشعاركم ودى الكرام من جيبه. 100 ريال الفائدة والمكسب، هذا دليل الحب لك والطيبه. وصلعتك ذي مثل شكل الحبحب، اكبر دليل ان انت شاعر هيبة. بسم الله الرحمن، قرب قرب خدك وخل الفشر والتشعيبه. خبلت يدي من كثر ملطم واضرب في وجهك اللي ساع الف مصيبة. من كثر قصفي قد جبينك معطب والفم ناشف والنخر تركيبه. والراكب اللي لجل عيني رحب ما هو على شانك ولا يا خيبه. هو شاف روحك والجسد متعذب باثار ضربي فيك خوف وريبه. قال يرحمك ويركبك لا تتعب، ما يدري انك جحش ذين كريبه. اما الصلع والشيب لحد شيب، قال المثل جيب الرجل هو عيبه. والعزم عزمي كالاسد لا سنب، ما عاد تميز مخلبه من نيبه. وان كان عندك شك جيت وجرب، نقطع شكوكك في ربع تشطيبه. اذبح.